ولك بدي العن شرفك. هي هي شو بك، شو شفت؟ مستفزين يا زلمة. تعال شوف وحيد القرن شو منزل. بدون ما اشوف، ما تكتب ولا حرف. ولك شو بدك يعني شوف مثل هيك تدليس واسكت؟ اي نعم، احسن شغله بتعملها انك تسكت. لا يا رجل، ليش؟ لك فهمني يا بني ادم، هي social media، يعني لما بترد عليه انت بتكون عم تخدمه خدمة العمر. طيب حتى لو حطيت له اضحكني ليصير ال post عبارة عن مسخرة، اي تفاعل على المنشور رح تكون ساهمت ليوصل لناس اكثر. والحل يعني بدنا نتفرج ونحن ساكتين؟ ولا حتى تتفرج. اذا بدك وحيد القرن وامثاله يصيروا مسخرة، فالحل انك تبلغ عنه وتعمل له حظر حتى ما يطلع لك مرة تانية. إيه بس اذا عملنا هيك رح نتركه يسرح ويمرح على كيفه. اذا كلنا عملنا هيك رح نخليهم يعووا على الفاضي، والوصول تبعهم بصير بالارض. طب والغضب اللي جوات الواحد وين يروح فيه؟ هاي بلدنا، وهاي الكلاب عم تنبح لتروج للعالم على اننا خطأ. لا تهتم، الحق دائما بينتصر، سواء هلا او بعدين. ومشان غضبك فاكظم غيظك حتى ينطفئ ذكرهم بين الناس.